يقبل محمد اسلام. احنا وين شق ملابسنا؟ احنا بس شقيين ملابسنا، احنا بس شقيين. وحالتها خطره حيل، ويعني راح توصل الموت. اجي هنا يقول لي والله ما كهرباء، روح على الرمادي اخذ تخطيط. شنو تخطيط؟ هسه طب جوا تموت. وحالتها خطره حيل، ويعني راح توصل الموت. وهاي زود الحكي ما عندي هذا. هسه انا جيت عند المريض، جيت على الخالدي على القطة. هسه انا لا كهرباء اكو، ولا تخطيط قلب ماكو، والله ماكو كهرباء. الله يقبل محمد، بس قول وين نروح، وين توجعونه؟ الاسلام تقبل محمد. هسه تعال طب وشوفوا، لا كهرباء ولا اسخام، كتل الحرارة يموت تموت، هم تخطيط قلب عليه. والله حول على الرماد، حول على الرماد، ادري ماكو هجوم مستشفي. الله اكبر يا الله، والله ما يصير، الله ما يقبل يا معودين. عم يسوون شر خاطر محمد. هسه كهرباء، امي كهرباء ماكو، دكاترة موجودة، كهرباء ماكو. الله يقبل محمد الاسلام. عم وين شق ملابسنا؟ احنا بس قول شقيين، ما ترهم عم، والله ما ترهم. طبعا انا عندي والدتي هسه مخطره، جبتها هنا للمستشفى. هاي يعني هذا القطاع يضم يشمل عده مناطق، يعني كل جزيرة، الحبانيه، الخالديه، على بكره ابيه. اجي هنا يقول لي والله ما كهرباء، روح على الرمادي اخذ تخطيط. شنو تخطيط؟ هسه طب جوا تموت. فرن، والله العظيم فرن، مو قطاع، مو صحة، مو طوارئ. يعني هزمت برا بالشمس احسن لي، يعني المريض يموت، هذا المريض يموت. يعني ميزانية الكعبة كلها عند الصحة، ما يقدر يوفرون غاز. انا جبت امي هنا بالمستشفى، هسه حالتها حيل مو زينة، خطره حيل، ولا كهرباء ولا شيء. وهسه يقول حولوها غير مستشفى، مستشفى الرمادي. يا تالي المستشفى اي كهرباء ما بيها، وحالتها خطره حيل، ويعني راح توصل الموت. وهاي زود الحكي ما عندي هذا.